ويلي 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 ويلي، واش هادشي بصح اخوتي؟ 3500 درهم عقد الزواج، عقد النكاح ب70,000 ريال. وفيق شفيق 2026 وحمادي وغدا في الخسران. واش عقد الزواج ب 600 درهم، 400 درهم، دابا ولا دايرة صاحبي 3500 درهم. واش كتقولوا لبنادم ما تتزوجش؟ ياك بغيتو بنادم ما يتزوج، وراه بيني وبينكم بلا ما تتزوجوا. انت خدام ب 3000 درهم وباغي تتزوج، ما كتحشمش؟ بلا ما تتزوج، نصيحة ليك ما تتزوج. خدام 3000 درهم ما تتزوج، بقى معذب راسك. وبنادم كاري في سكن اقتصادي ب 2300 درهم، 46000 ريال. بنادم كاري في السكن الاقتصادي 46000 ريال، زيد عليها الضو والماء، ولاو عا كيتيريو في عباد الله. واحد 400 درهم هي شحال ولات؟ 54000 ريال، 2700 درهم. كنديروا لهاد الصير، خاصك تحسن مرة في السيمانة، خاصك تمشي للحمام مرة في السيمانة. البصله غالية، الخضرة غالية، بطاطا غالية، مطيشه غالية، الدجاج غالي، اللحم غالي، كلشي غالي. كي غادي دير ليها؟ ما فهمتش. اقل salaire خاص يكون في المغرب، هذا الميت خاصو يشد 100,000 ريال، 5000 درهم. هذا غايعيش بما مشى عند سيدي ربي، هذا راه يعيش درويش. حيت دابا تكري ب 2300 درهم، تكريها ب 2000 درهم، 2000 درهم تكري هنا في كازا appartement محشره ب 2000 درهم. الضو والماء ها هي 46 مشات، 46 ومشات، نساها نسى 46000 ريال مشات هادي. الضو والماء و l'appartement فين تحط راسك انت والمي ديما. وشحال خاصك اخويا ديال الصير الا كنتي تضرب القطنيه واتاي والبصاره والعدس واللوبيا ومرة مرة بيض ومطيشه، خاصك 1000 درهم. الجوع، الهبال ديال الجوع، خاصك 1000 درهم. هي شحال ولات؟ هي ولات شي 70000 ريال. وما خصك لا تمرض لا انت لا المراة، ما تمرضوش. ها عندكم تمرضوا، السبيطارات ما بقاوش كيقبلوا الناس، خاصك الفلوس باش تمشي la clinique. نسى عليا الحمام، المراة ما تبقايش تمشي للحمام، عومي بشي كاس ديال الماء من الروبيني عومي به. يعني يقتلوا الناس، الناس خصكم تقتلوها، دمروا الناس. حتى الحماق هادشي. يلا قنعني انت، واحد خدام 3000 درهم كيدير يتزوج؟ حماقني. جا نفيق الصباح خصني نفطر ب 10 دراهم. الا كنتي سقرام غتغدى ب 10 دراهم، غتضرب الطون، غتولي مش تبقى تاكل الطون بحال المشوش. وفي كاسكروط شحال نديرو كاسكروط؟ ب 5 دراهم، وغنتعشى ب 10 دراهم، مشات 50 درهم. ها باش تاكل، ها باش تاكل باش تبقى حي. هذا اللي خدام 3000 درهم فين تزوج اخويا؟ واش انت ما كهبلتي غتزوج 3000 درهم، 4000 درهم وما تزوج؟ لا كنتي ساكن ما نعرف شي قبيلة وساكن مع داركم، ومرة مرة كتعطي لداركم السيمانة وخلي المراة صابره تما وتخنق انت وياها بما مشيتو للقبر. اقسم بالله يعني كتبقى تشوف، كتشوف الحياة صعابت بزاف اصاحبي. كتحط راسك كتبقى تشوف جالس، انا باغي نتزوج كنشد 3000 درهم، بغيت نكري دار نجوع نكريها ب 30000 ريال، كندير الصير 1000 درهم ديال الصير الجوع. نسى لي اللحم وال dessert، وال dessert نساه. عندك تقول لي ناكل ال dessert، والله لا كليتي بالرب انا علمتك. اللحم وال dessert نساهم، سير مع القطنيه نهار الزويون بيض ومطيشه. انا نقول لك اللي كاين 3000 درهم حتى 4000 درهم والو، 5000 درهم تعيش مستور. عرفت شنو هي مستور؟ تخلص الكرا، الضو الماء، دير نجمه 6 ديالك، نجمه 6 ديال المراة، تمشي انت للحمام مرة في الشهر، المراة صيفطها مرة في السيمانة، حتى ديك راه مراة كتبقى مراة. وتمشي للحمام محشر ديال 13 درهم. عندها كي تقولي لي الكوافوره راه كنشدها 3000 درهم، donc كيدير ليها. ورا الحماق هذا صاحبي، والله حتى راسك يحبس. عاد غنرجع معاك للعقد ديال الزواج 3500 درهم. كيف l'essence غلا، المازوت غلا، اللحم غلا، كل شيء غلا الا البشر اللي رخاص. واك واك سيدي ربي، يا ربي دير لنا شي حل، شي حل نمشيو صافي. سالات الحياة، بغينا نطلعوا عند الله صافي، بقيناش بغيناهم صراحة صعب بزاف. خنقصوا الدراوش اصاحبي، الدراوش بغيتو تقتلوهم بالعربية، بغيتو الناس تموت صافي. ديروا لهم شي حاجة في الروبيني وساليو مع يماهم. تحياتي لكم، بارك علينا، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا ربي دينا في الضوء.